هذا واحد الشيفور داير في اللور ديال الكاميون، الله معانا. واحد النهار كان غادي في الطريق وهو يدير واحد الكسيده، ودازت واحد 15 يوم ويشري كاميون واحد اخر ودار فيه الله معانا ومع الكاميون. قال لك هذا واحد المش مبوق تابع واحد الفار ويهرب ليه وطلع مع القادوس وتخبى المش ساعة ساعتين ما نزلش ليه الفار. شوية ويفكر مزيان ويقول هو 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 هو، والفار قال مع راسو ما دام الكلب جا اذا المش هرب. وملي نزل الفار المش كلاه، ويقول لي المش مع راسو الواحد في هاد البلاد الا ما كان عنده جوج لغات ما ياكلش طاف ديال الخبز. قال لك هذا واحد المغربي وفرنساوي وصيني مشاو واحد الجبل وبغاو يهضروا في حدا داك الجبل ويسمعوا الصدى ديالو كل واحد. جا المغربي قال السلام عليكم ويرد عليه الصدى 40 مرة. جات النوبة ديال الفرنسي ويقول bonsoir ويسمعها 30 مرة. جا الصيني ويقول تشينغ تشانغ ويقول له الجبل عاود عاود اوليدي شنو قلتي عاود. قال لك هذا واحد المعلم قال للتلاميذ ديالو اللي حاسب راسو مكلخ يوقف. سكتوا التلاميذ كاملين الا واحد ناض وقف. قال لي المعلم حاسب راسك مكلخ ياك؟ قال ليه التلميذ لا، غير ما بغيتش تبقى واقف بوحدك وصافي. قال لك هذا واحد المسموم مشى لواحد الجنازة وبدا يبكي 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 وهما يسولوه الناس قالوا واش كتعرف هذا اللي مات؟ قال لهم لا، ولكن سمعت بان البكا كيعذب الميت. قال لك هذا واحد مول طاكسي مبوق مزيان غادي في المدينة ويتشير عليه واحد المراة، هو يوقف طلع عليها من الشرجم وقال لها فين غادا لاله؟ قالت له غادا السوق اسيدي، ويقول لها سيري وما تعطليش. قال لك هذا واحد السكران داز في الضو الاحمر ويوقف البوليسي قال لي يا سي راك دزتي في الضو الاحمر. قال لي هذاك السكران وماشي شي حموري يا الشاف. نحن غير مسؤولين على سبب لموت ضحك.